السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ النهارده جايبه لكم وصفة حلوة قوي وسهلة واقتصادية وبتلم الدور اللي معهوش فلوس كتير. دي صينية كيكة، عاملاها بمقادير بسيطة قوي. طبعا انا كنت عايزة اصور لكم الوصفة وانا بعملها، بس كنت خايفة من النتيجة. ولما سويتها ولقيت النتيجة حلوة زي ما انتم شايفين كده، قلت اقول لكم على المقادير كده، اكتبها لكم في ورقة. انا عندي المقادير هنا ايه. هنا الكوبايه دي اللي انا معايره بيها، الكوبايه اللي هي الوسط دي بتاعت الشاي. عندي هنا كوبايتين ونص ميه، كوبايه ونص سكر، واتنين كيس بيكنج باودر، ورشه ملح، ومعلقه خل، ودقيق طبعا حسب ما الكيكه هتاخد معايا. انا الكيكه هنا خدت معايا نص كيلو دقيق. بعمل ايه بقى؟ بجيب حاجه كده اعمل فيها العجينه. بحط كوبايتين ونص الميه، وبحط عليهم الكوبايه ونص سكر، وبقلب جامد لحد ما السكر يدوب. وبعد كده بحط رشه الملح وابتدي انزل الدقيق. طبعا انا نسيت هنا حاجه، اللي هي نص كوبايه زيت مع المقادير هنا. هتحطوا نص كوبايه زيت. هبتدي بقى اقلب كل المقادير السايله دي مع بعضها، الميه مع السكر مع الزيت. اقلب جامد لحد ما السكر يدوب، وبعد كده هنزل الدقيق. طبعا العجينه ما بتبقاش تقيله، بتبقى سايبه شويه. بعد كده بحط اما الدقيق يدوب كويس في الميه والسكر والزيت. بحط معلقه الخل في الاخر خالص، بحط معلقه الخل، وفي النهايه خالص بختم بالكيسين البيكنج باودر، واحطهم في النهايه خالص. واقلب جامد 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 لحد ما المقادير كلها تندمج مع بعض، وبعدين انزلها في صينيه متعصى زيت. وبدخلها بقى الفرن على درجة حرارة هادية، مش عالية قوي، يعني 150 تقريبا. آم، و وبستناها بقى، يعني من تلت ساعة لنص ساعة كده، وبتطلع بالمنظر ده زي ما انتم شايفين. جربوها وادعولي، وما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة. والسلام عليكم.